السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. دابا بغيت ندير معكم الطريقة ديال القديد ديالنا اللي كنديرو. الطريقة معلماها انا من والديا تبارك الله. القديد ديالنا الطليعات والحيمات شفتوهم، كنقطعوهم بحال هكا، نقطعوا القديد ديالنا بحال هكا باش تدخلوا الملحة، خلوش غليظ بحال هكا. نقطعوا الحيمات ديالنا بحال هكا، شتي ما تصغروش بزاف وما تكبروش بزاف، بين وبين. نديروا الضليعات ونديروا الحيمات، نديروا هذيك ديال الكرش، هذيك اللي في الكرش هذه، وضليعات هما. ايوا هي هذه دابا الطريقة اللي غندير في الطريقة اللي غندير لكم فيه هنا في هاد القديد. هذا القديد ديالنا. دابا هنا عندي الملحة، ملحة نتوما على حسب القديد اللي عندكم. الملحة ما تديروش فيها، ما تهاونوش في الملح، ديروا الملح، حيت حنا ان شاء الله ملي غيكرم لينا القديد راه حنا غادي نديروه، حنا غادي نغسلوه. من نبغيو ناكلو القديد غنغسلوه. عندي واحد شوية الهريسه، هذه الهريسه ديال الدار، هذه الهريسه ديال الدار. هاد الهريسه ما كتخليش الدبان يقعد على القديد، الهريسه حارة. عندي هاد العطريه ديال زاكوره، هاد العطريه ديال زاكوره كيديروها في القديد، حنا ما كنديروهاش حنا، يعني زاكوره كيديروها وقال لك زوينة. فهمتيني؟ انا جايبه ليا واحد السيد. عندي هاد الخرقوم هذا، كاين اللي ما كيديروش، وانا مني حليت عيني في والديا كيديروا هاد الخرقوم هذا، الخرقوم ديال الكاغيط، الناس ما كيطيبوش فيه، حتى انايا كنتفاداه، واني ما كنحملش انا القديد ابيض، انا كيعجبني القديد يكون صفر، يكون صفر، ومني كيكرم كيعود زوين بداك اللون ديالو، سمعتيني؟ دابا انا مني كندير القديد كنديرو بهاد الخرقوم هذا. عطيني واحد الليقه لهيها، ليقه من لهيها. وحده ولا؟ وحده. دابا غنلبسو الليقات باش نخلط هذاك، باش ما يبقاش ليا الخرقوم في الضفاري. دابا ما يبقاش ليا الخرقوم في الضفاري، غنلبس الليقه ونجي معاكم. صدقوني هاد القديد كيجي زوين، انا كل عام كنديرو، يعني حنا تربينا على بحال هكا القديد كنديروه عندنا في البلاد. انا هذيك العطريه ديال زاكوره اللي درتها اول مرة كنديرها في القديد ديالي، هما قالك كيديروها كتجي زوينة. ايوا حتى انا درتها معاكم، واللي كيديرها يقولها ليا. الخرقوم ما بغيتوش ديروه ما ديروش، انا درتو على حسب اللون. انا كيعجبني اللون اللي في هاد سميتو، اللي مهم في هاد القديد هي الملحة. اللي مهم في هاد القديد هو الملحة، الملحة خصها تكون الملحة بزايد هنا في القديد، اما الشيء الاخر كله نسمه، سمعتيني؟ الفايدة في الملحة. انا شفتوني الكمشه اللي درت قداش ديال الملحة، انا غنزيد واحد شوية هنا، درت نيت واحد الكمشه نيت ديال الملحة. دابا غندير واحد الرشاشه ديال الماء، ندير واحد الرشيشه ديال الماء باش العطريه والملحه يدخلوا ليا في اللحم. شوف دابا غنمعصو هادشي نديرو بحال هكا. باش ندلكوه. هذا من العظومه اللي يدقوكم عظيمات، يدقوكم في يديكم. شتي انا كيعجبني اللون هذيك، داك سميتو هذاك اللون كيجي زوين احمر ويجي مصفر زوين، ماشي يجي بيض. كيعجبنيش انا القديد ابيض، هاكا القديد زوين. والقديد من احسن تبيتوه ولا ديروه الصباح في العشية، هذا نشروه من احسن يبات باش الصباح يدير. بحال هاد العظيمات خصهم تدخل فيهم الملح، سميتي هاد العظيمات تدخل فيهم الملح. ندلكو داكشي، ندلكو مزيان، ندلكو. هذيك الهريسه دايرين حنايا الفلفله، هذيك الفلفله ديك الحارة، الفلفله الحارة دايرينها مشمشينا مكرمينها وطاحنينها على اليد، زوينة. دابا نذوقو بنسالنا الملحة، واش كاينه الملحة ولا نزيدو الملح. خلاو هما اللي الكلام كيطعن بالملح. مزيان الملحة، مزيانه الملحة. تنبغيو نغسلوه ونرقدوه في الماء تخرج منه الملحة. بحال هكا يكون اللحم بحال هكا داير، ندخلو فيه يدينا بحال هكا، ندخلو فيه صبعاننا. الملحة كيجي بنين، ويني ملي ديروها تكونوا نتوما تنصبوا ما ديروش الملح، ديروش الملح على حساب القديد، ويني القديد خصكم تكونوا مرطبين باش تحيد منه الملحة. ما كاينش المغاربة اللي ما كيعرفوش القديد، كلشي الناس كيعرف القديد. ديك الرشيشه اللي قلت لكم ديال الملح ديال الماء، ها ما كاينش الماء، ما كاينش الماء في البانيو، شفتيوه؟ هذيك رشيشه الملح، هذيك رشيشه الماء كتساعد على هذيك باش تدخل الملحة في القديد ديالنا. ودابا مني غنرقدوه ما نديروش في الثلاجة، نغطيوه ولا نديرو في شي سوبيره. هذا دابا غنغطيوه، نديرو ليه عزويف، ما نديروش ليه الميكا، نديرو ليه عزويف من الفوق من هنا حد الزيف، ونغطيوه ونخليوه باش مني يدير ما يديرش لينا سميتو، باش يشرب لينا الملحة. ما نغطيوش، خلوها عريان. ديروا لي شي حاجة نوريكم اش غندير ليه. دير لي شي زويف، دير لي شي زويفه بحال هكا، بحال هكا هكا، ونغطيوه. دابا انا غطيته. ودابا غنمشي معكم لواحد القديد من نوع اخر. هذا انا غطيته، هذا دابا عندي هذا، هذه مجبنه، عندي المجبنه داك المصران الكبير. هو ماشي مصران داك الكبير اللي كيكون فيه الترت حاشاكم، واحد ديك كيكون حدا مو البنات. هي مو البنات كتكون فيها التكماش بزاف، وهذه كتكون بحال المصران، فهمتيني. هذه دابا باش نعمروها، هذه فهمتيني غندير لها داكشي اللي درت فيه هذاك. هذه غنزيدها القزبر حبوب، غنزيدها القزبر حبوب. اجي عطيني واحد القزبر هنا، قزبر وغرفه الملح حتى هي غنديرو فيها العطريه حتى هي. هذه الا كان عندكم مساخن ديروهم. قزبر في هذيك القرعة اللي مخالفة على القراعي. ها ثاني الملحة، شفتوا الملحة. انا دابا ما قطعتش الفيديو، غنديرو معاكم باش تتبعوا معايا داكشي. درت دابا درت العطريه، هذه العطريه ديال الزاكوره درتها. انا غندير الهريسه. هاد الهريسه كتجي بنينه، هاد الهريسه كتجي فيها شوية مذاق الحار. هذا القزبر حبوب، هذا كاين اللي كيدير هنايا، كاين اللي كيدير الشانوش، كاين اللي يدير الحلبة، كاين اللي يدير الشانوش، كاين اللي يدير الحلبة، كاين اللي يدير حب رشاد، كل واحد واش كيدير. انا مهم داكشي اللي درته هو هذا، داكشي اللي درت في هذا نتوما شفتوه، اللي موجود عندي درته. دابا غندير الخرقوم. سمحوا لي اللي ما كيبغيش الخرقوم يسمح لي، انا كندير الخرقوم في القديد، خطيب ما كنطيبش بيه وانا كنديرو في القديد، حيت دابا القديد راه دابا دوكا راه غنغسلوه، ماشي حنا غناكلوه هكاك، حنا راه غنغسلو القديد. دابا هذا تا هو غندير ليه الطريقة بحال القديد تا هو، عرفتيني؟ ها اسمحوا لي غندير هذا، غنبدل الطاوه ندير هنا، عرفتيني؟ هذيك كنت نقرب فيها وبقات عندي. غادي نديروها في شي شبكة ولا في شي صينية، من احسن تكون شي حاجة مشبكه ونفرشوا شي شيفونه نفرشوها فيها. ضروري ما ندلكو داكشي باش يدخل لينا الملح. نزيدو واحد الرشيشه الماء شوية. هذه المجبنه كنقولها المجبنه، راه كاين الناس كيعرفوا المجبنه، كاين الناس اللي كيعرفوا المجبنه وكاين الناس اللي ما كيعرفوهاش. هاد المجبنه كتجي زوينة اكثرية وقت البرد، كديريها بعض المرات كيفوروا عليها هكاك مجموعة، بعض المرات كتهزي منها، كل مرة تهزي منها شوية، ديري في القديد، ديري في اللوبيا، ديري في اللوبيا، ديري في القديد. كيديروا عليها الرفيسه، كيفوروا عليها. شي المجبنه ديالي هي هادي. اللحم كيكون ناشف حيت اللحم داير نشف، واللحم يكون جديد، يكون اللحم جديد، ما تخلوش حتى يقدم في الثلاجة عاد ديروا ليه هادشي. اللحم جديد ديروه باللحم جديد باش تدخل فيه الملحة ويكون زوين، من ينشف يجي زوين، ماشي يكون قاعد له حتى يقتلوا الفريق وعاد ديروه نتوما، لا ديروا داكشي لحم جديد، لحم جديد ديروا القديد وديروا ايوا هذا هو القديد، هذه هي المجبنه ديالتي. ها شتيها دابا، هذا دابا غنسرحوه مني غنشرو القديد هذا، غنسرحوه في شي صينية، في شي صينية ولا في شي شبكة، المهم تكون اللحم ما يكونش على بعضياته، يكون مسرح، يكون طريفات بعادين على بعضياتهم. وتنبغي نسرحوه وغندير لكم فيديو ان شاء الله، ندير لكم الكماله ديالو ان شاء الله. ايوا تبارك الله عليكم، وتبعوا اختكم كريمة العبديه. ايوا القديد ديالي، المجبنه والقديد هما هادو. ماما في اللوح كنت حلك هذا، ماما في اللوح. السلام عليكم المشاهدين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. ياك لاباس عليكم؟ كداير مع شي حرارة مزيان؟ ايوا الحمد لله، الله ينجح الوليدات كلهم ديال وليدات المسلمين كاملين الله ينجحهم في الباك ان شاء الله، قرابين يعلقوا ليهم. ايوا دابا بندير مع خوتي وخواتاتي القديد اللي درت، القديد اللي درت معاكم وصورت معاكم. دابا بني بغيت نجمعو، دابا بغيت نوريه ليكم. ايوا دابا ها هو يا هذا الكرداس ديالنا، ها الكرداس ديالنا هذه المجبنه. ها علاش قلت لكم انا كندير في القديد الخرقوم، كتجيني هاد اللوين كيجيني زوين، شتيه مع العطريه وداك الشيء، وكندير الخرقوم. شوف تبارك الله المجبنه هذه، المجبنه ها شتيها المجبنه. دابا هاد اللحم اللي فيها راه كارم باش عمرتها انا. ملي كتعمروها كتقبوها بشي برا ولا بشي كتقبوها بشي cordon ولا شي برا، كتقبوها تيكرم اللحم عاد تعمروها. ايوا وهذا القديد ديالي. ها علاش قلت لكم انا القديد ما كنحملوش انا ابيض، ما عزيزش عليا القديد ابيض، هذاك الشيء علاش كندير فيه الخرقوم، كندير فيه الخرقوم ديال الكاغيط. شي وحدين راه غيقول لك لا راه ما مزيانش وهادي وديكو، حنا خلاقينا والدينا كيديروا فيه الخرقوم، الخرقوم ديال الكاغيط. حنا خدنا من عندهم هادشي. انا ديما كندير فيه الخرقوم ديال الكاغيط باش ما يجينيش كحل وما يجينيش ابيض. يا والكرداس تا هو، ها الكرداس، هاد الكرداس تا هو مني خليت التقليه، مني خليت التقليه درت لها العطريه والملحه، نشرتها واحد اليومين، نشرتها ما خليتهاش كرمت بزاف، ما كرمش بزاف داك الكرداس، ما كرمش بزاف، خليته باقي رطب واحد شوية هو وداك الشيء اللي غنعمر به الكرداس. ايوا هي هذيك وعمرته. مني نشفت ليا ديك العمارة ديال الكرداس، ديك الحيمه وديك الدواره، ونشف ليا هاد الكرداس عاد عمرته. انا ما كنحملش نعمرو خضر، كنحملش نعمرو خضر، ولا عمرته خضر كونوا على يقين راه غيدود ليكم، ولو تكونوا ما عادش دايرين فيه غيدود ليكم غيخنز. المهم هذا انا درت فيه العطريه ودرت فيه الملحة ونشرته، نشرته شي يومين هو منشور، عاد عمرته بداك الشيء باش غنعمرو الكرداس. وهاد سميتو باش حنا نعمرو باش حنا غنحزمو بالقنبه ولا نحزمو بخايط ولا شي حاجة. انا كنكرم حتى هاد المصيرنات هاهم كنكرموها شوية، ما نخليهمش يكرموا بزاف تيعودوا يطرطقوا. دابا كنكرموها شوية وكنحزم بهم الكرداس، كيجيو زوين. شوف الحزمة ديال شتي، شوف الحزمة ها حزموا بالمصارن، داكشي ما نقولش لك، داكشي spécial. ها انت دابا تبارك الله راه كيتقشبل، فهمتيني كيتقشبل. دابا غنجمعو دابا وغنديرو في ميكات نقيين، نضوب ليه الميكات. دابا اش كندير ليه انا، ما كنخليهش في الكوزينة معلق ولا شي حاجة، لا انا ما كنبغيش فحال هكاك، وكنخاف لا تخشى فيه شي حشرة وتبرك فيه. انا كنخليه تيكرم. دابا بشحال داز العيد، دابا حنا راه قربنا ان شاء الله العيشة راه مقلا والو. دابا راه داز العيد، راه داز شي كثر من 20 يوم باش داز العيد. ودابا يلا غنجمعو، دابا ملي غنجمعو غنديرو في الفريغو، غنديرو في الفريغو باش مني بغيت شي حاجة كنجبدها. المهم كنضوب ليه على الميكات، نديرو في الميكات ونضوب ليه الميكات ونديرو. ها هو دابا هاد القديد، ها تبارك الله كيجي على مزينات. ها تشهاي عاد ديري به الرفيسه ولا كسكسو ولا، تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. ايوا هي هذه خواتاتي، ها القديد وداع العيد. ايوا بغيت نطلع عليكم ونقول لكم السلام عليكم وكدايرين وليداتكم، والعقوبة الوليدات اللي باقيين غيدوزوا ان شاء الله، تا هما الله يدير لهم شي تاويل تاع الخير تيدوزوا ان شاء الله في ظروف جيدة ان شاء الله. ايوا هي هذه، ايوا هذه المجبنه ديالي، هاي المجبنه ديالي نتصور انا وياها تبارك الله. هاد القديد عنده بزاف الطرق اللي كيديروا فيه الناس. انا كندير الطريقة اللي قلت لكم وكندير فيها انايا، راه لحت لكم الفيديو ديال شنو درت فيه. زعما داكشي داير كندير فيه على الملحة وشوية، كندير فيه على الملح شوية الماء، وندير فيه شوية الهريسه حارة، الهريسه حارة غبرة، وكندير فيه شوية القزبر حبوب والملحه صافي، والخرقوم ديال الكاغيط. اللي ما بغاش يدير الخرقوم ديال الكاغيط يدير الخرقوم عرق. انا كندير الخرقوم ديال الكاغيط، سمعتيني؟ انا كندير الخرقوم ديال الكاغيط. المهم انا ما كنبغيش بيض. ايوا هادشي اللي بغيت نوري لخواتاتي هو هذا. ايوا تابعوا اختكم كريمة العبديه، وتبارك الله عليكم، وعواشر مبروكه تدخل علينا وعليكم بالصحة ولا راحة البال ان شاء الله. ايوا الله يفرح الوليدات ويفرح الوالدين، الله يفرح الوليدات والوالدين في هذا النهار يا ربي. ايوا السلام عليكم، وما تنسونيش.